السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم في هذا الفيديو كاع لاباس عليكم. بداية نقولوا ان شاء الله يا ربي ينجح وليداتنا في هذه الاختبارات. اليوم انا جبت لكم الميزانية تاعي، مع انه راني سبقت لكم بالفيديو تاع المصروف، بصح معليش راني زعما جبت الميزانية واش كان عندي. هذا بالمناسبة هذه الورده جابتها لي بنتي اليوم اخر يوم في الدراسة تاعهم. شوفوا ربي يحفظهم وربي يبارك لهم، الله ينجح كامل وليداتنا. هذا الدعاء نكثروا فيه لبعضياتنا، كما قال لك دعاء الغريب مستجاب. اليوم هنايا جبت لكم تقسيم الميزانية تاعي. انا في الاولى حاجة غادي نقولها لكم، هذا جاني هديه من بنتي ربي يحفظها لي، دارتها لي في عيد ميلادي، وكانت تلم، كان عيد ميلادي فات وكانت تلم حتى عندها اسبوع ملي شراتو لي، ربي يحفظها. ماشي اسبوع، شهر، يعني غير اسبوع من الاسبوع شحال اللي فات. يعني هذه المرة الزوجة اللي بديت فيه التقسيم وكنت نشاركه معاكم. انا كنت هايا دي كنت دايرة la date وكنت دايرة les enveloppes تاوعي وندير هنايا دوك نهضروا على هادو ان شاء الله يا ربي. المهم هنايا جيت لتقسيم الميزانية تاعي، كما راكم تشوفوا هذه تاع 4 ملايين. بصح انا اليوم ان شاء الله يا رب العالمين غادي ندير تحدي من هذا الشهر ان شاء الله يا ربي، غادي نبقى نصرف 3 ملايين، غادي نتحدى ونبقى نصرف 3 ملايين. وتكون نقول لكم علاش ان شاء الله يا ربي. عندي واحد الاخر هكا صاي تكون نقول لكم علاش. هنايا نروحوا قبل شوفوا باش تعرفون التخطيط لازم. هنايا نروحوا واش بقالي هنايا صاي. هنا ما تاع الخضر راه باقي لي 20 mille. شوفوا واش بقى لنا من الشهر اللي فات. ها هي دي تاع اللحم واسماك، و مع انه الحوت ما راناش نشرب بزاف الا من استطاع. هذه تاع الخبز والحليب، نشوف شحال باقي ثاني، شحال راه باقي لي 10 mille. هنا فواتير، هنايا c'est bon صاي تاع الادخار. تكون نقول لكم قلحتهم في راني دايرتهم وعلاش قلحتهم. المهم هنايا انايا عندي كمصروف شهري دائما يروح من ندير 1,200,000، اقصى حد ندير 1,200,000. وقلت لكم انا يعني دايرة هاد الخطرة التحدي تاع مليون 3 ملايين، يعني غادي نقلع مليون. واحد زوج، بسم الله، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني هذا غادي نقلعه كيما هكا. هنا غادي ندير واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، هنا غادي نديره مصروف شهري. ومرات 200,000 نقلعها نصرف غير مليون صاي. تكون نقول لكم 200,000 انا تروح لي حتى المليون. كيما هذا الشهر صرفت مليون، 200,000 نوخرها تاع cosmétique، دروك déodorant، هذا الصوالح وكشي الصيف وكشي راكم عارفين. Surtout راه زعما باقي لي واحد الصوالح، ولا ما عندكش شري هذيك 1,200,000 وراح تخرجي في الحساب تاعك، غادي يبقى لك للشهر الجاي. هنا عندي الخضرة وخضر وفواكه 600,000، واحدة زوج ثلاثة، غادي ندير كل 10 ايام 200,000. صاي شيرات كيما هكا غادي ندير كل 10 ايام 200,000. شوفوا والله العظيم هاد ال planner، هاد المنظم هذا تاع الميزانية مخير. انا خطره الاولى ما كنتش دايتها، قلت غير في هاد البراوات. بصح هنا كي كنت ندير الصرف كان يطيح لي يزلج لي كل خطره وكيفاش. بصح هنا كلشي يبقى لك محفوظ، كانك كي دايرة les pochettes وراهم معاك. صاي هنايا عندنا 400 mille، هذه تاع دجاج وتاع هاكا نشرو كبده تاع الدجاج، نشرو كل خطره وكيفاش، خطره كبده تاع الدجاج، خطره دجاج، خطره سكالوب، خطره حوت. مانيش ناكلو كل يوم الدجاج والاخر. هنا غادي ندير 200,000 للخبز والحليب. انا ولادي الحليب زعما يستهلكوه، بصح ماشي عندي في الاسبوع 20 mille كيما هكا نجيبها حليب اسبوع 20 mille كيما ها. والخبز تاني نشري، بصح مرات نعجن، مرات انا نديرو بيتزا، مرات انا نديرو طاكوس، مرات نزيد فطير باش ندير قهوة، مرات ندير حاجة فاهمه. انا الفواتير عندي غير تاع الانترنت صراحة، زعما هو اللي الزوج هو اللي خلص، انا عندي غير تاع الانترنت 200,000 كيما هكا، ما نخلصش الفواتير الاخرين. وبيت الخزين غادي ندير له 200,000، ها هي هادي. وثاني حاجة البنات، ثاني الصدقة هي اللي نبداو بها، مع انه هو الزوج اللي خدام هو اللي يتكلف زعما بهادو، هو يمد. حتى انا كي تكون تصح لي الفرصة، ماشي نقول لكم انا ما نصدقش وشي، هذيك بيننا بين رب العالمين. زعما ما نقدوش كل واحد وربي راه مكاتب له. والله هنا غادي نصرف هاد 200,000 ونرفد هاد 200,000 منه. راني صرفت، دوك نقول لكم نجبد لكم هذا، دوك نقول لكم هذا منين جبته 200,000. هنايا بقات لي 100,000، ها هي دي. دوك نقول لكم هذيك 300,000 علاش قلعت 200,000 من هيه. ها هي دي 300,000، 3 ملايين راني قسمتها الدخلي باش تقعدي هنا. المهم انا هذا هو التقسيم تاعي. هنايا واسم راني، وهذا غادي تبقى لي 300,000 شيرات. هاد 300,000 تاع les études تاع ولدي راني دايرتهم له هنايا. هو الزوجة متكلف فواتير زعما بزاف، عندها l'auto فاهمه، فواتير بزاف، التزامات مع قرايه تاع بنتي تاني les études بزاف. انا ولدي قلت له خليه عليا، عندي الانترنت ولا les cours تاع ولدي عليا. هذه هي 300,000 تاع ولدي، هذه تاع les cours تاع ولدي. دوك ها هي هذه نتحيها هنايا، هذه كل ما يمشي نعطيه مصروفه. صاي البنات كيما هكا. وهذا ال planning والله لا مليح، هذا المنظم البنات زعما اللي عندها كلشي راه 125، وفيه 7 تاع les poches، وفيه هادو هنايا، يعني حاجة مليحة والله، حاجة مليحة. المهم شوفوا تتنظموا حتى هايا دي انايا المشتريات اللي شريتهم. الفاتورة هذه لاخاطرش كانوا دايرين طومبوله، تلم 3 تاع لي هكا زعما تشارك في واحد الطومبوله، المهم عليها راني لمتها. هنا كاع واسم خاصني تاني نكتبه وراه هنايا باش كي نجي نشوف واش خصني ونرفد الدراهم، نرفد منا هاد واش خصني كيما هكا. هنايا نروحو واش بقى، غادي نخلي هاد المليون هنايا. هنا غادي نروح لهاد الصرف اللي بقى لي ونقول لكم غادي التحدي اللي راني دايرته، هذا تاع الحصاله تاع 5000. هذه تاع شو ديروها البنات، والله العظيم كنت درتها فرشت على راسي كيما قال لك، وصبتها في واحد الدقيقة الحمد لله. هنايا عندي 4، هنا عندي 20000. دوك يعني نكوشي، يعني عادة هذه كي بديتها، هذه الزوجة هذه تسنى اكتب معاه، هذه 1 2 3 4، وغادي نزيد هنايا ثاني 1 2 3 4. تشوفوا الشيرات غادي تقولوا هذه غير لعبه وهذه زعاقه، 1 وها هي دي اللي غادي نزيدها دروك. هذا واش بقى لي. وثاني نقلع كل مرة، نقلع من المصروف، نقلع كيفاهمه كل مرة كيفاش راكي دايرتها فوق ما كملت هذيك هي. بصح انا هذيك كي راني دايرتها كانه ما كاش صاي شيرات كيما هكا. هنايا بالنسبة لهذا تنظيم الميزانية هذا لازم شوفي قعدي مع راسك، قبضي ورقة وستيلو كيما قال لك، ايوا راكي تكتبي كل خطره. شوفوا انا حتى خطره شتا نرسم كل خطره، والميزانيه اللي تخرجني كل خطره واش نكتب. راكم تشوفوا البنات، ها هي دي، ها راني معلمتها كل شهر. ها هي دي كنت باديه بالتقسيم تاع هذا التقسيم تاع الشهرية تاع كل اسبوع 400,000، ونشري مشتريات مصروف تاع يعني اسبوعي اللي يبقى لي تاع المشتريات نشري تاع الشهر. ودايره كنت دايرة كل اسبوع 400,000. ها هما البنات كنت دايرة الاسبوع الاول، الثاني، الثالث، ها هو الرابع، وكنت دايرة التوفير وتاع الفواتير كيما هكا. دروك قلع عليا الفواتير، خلى لي غير الانترنت خاطرش 4 ما صراحة ما يدير والو. بصح انا غادي ندير التحدي هذا مع نفسي ونقول لكم واش درت به. صاي شيرات اروح ونقول لكم ونجبد لكم ونوري لكم، وراني دايرة هذا الفيديو بكل عفوية. وهادو تاني ملاح البنات كيما هكا، ماشي غاليين ديريهم. ايوا راكي تكتبي صوالح اللي خاصينك. انا من داك يشروهم ولادي تاع القراية، نزيد اللي يبقى لهم. انا ها هو هذا راني دايرة هذا واش لميت. نقول لكم علاه شو ان شاء الله. بسم الله. 1 2 3 4 5، 1 2 3 4، هذه 5، هذه 2 ملايين ياك، وهذه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهذه واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، يعني راها هنايا 3 ملايين و400، ça y est. وغادي هذاك المليون تاع اللي درته في المصروف هذاك غادي نقلعه، لخاطرش انا كنت شريت المصروف تاعي الشهري مليون، ça y est. كنت شريت مليون تاعي مصروف الشهري اللي شريته، وعلى هذه قلت لكم تما هنايا عندي 4 ملايين و400. هذه 4 ملايين و400 كانت خسرت لنا climatiseur، خسرت ça y est، ما بقى ما تعدل، قالنا عندها واحد fuite. مهم هكا صوالح. المهم دروك لاقا العيد وكلشي، ما عندناش كيفاش نشريو. باش خرجوا من facilité خصك versement الاول، la vérité زعما، خاطرش انا غير الزوج اللي هو اللي خدام. كيش نديرو؟ انا دروك منا من التوفير تاعي ومن الادخار تاعي ومن الاخر انا اللي غادي ندفع ال versement. يعني ماشي دروك يخمم دروك clima ما يقدش يجيبها لي، يشري الكبش العيد ولا المصروف ولا كفاهمه l'auto تخسر ولا les études تاع ولادي ربي يحفظهم، يعني ما يقدش. انايا واش درت؟ قسمت معاه les études تاع ولادي وقال على الانترنت، وهذا هو، هذا هو اللي قلت لكم التحدي، قلت لكم هذا هو المليون تاعي. ها يعني راها 4 ملايين ونص هنايا، 100,000 هو يزيدها. انا خصني 4 ملايين ونص باش ندفعها versement. انا غادي هذه هي، شوفوا باش فرجت على روحي. هذا غير من دراهم المصروف الشيرات. واش تقديت لمي؟ كنت قادرة زعما نشريها حاجة تاع ذهب ولا هذيك، بصح شو الاولويات؟ انايا هذا المصروف تاع ذهب دروك راه لمن استطاع اليه. الشيرات ما عندنا ما نقولوا، ما عندنا ما نهضروا، كيما قالك ياك كل وحده وظروفها، واللي مقتدره والوحدة كيما هكا عندها وكل شيء ووفرت، علاش لا ما تفرش عمرها بمنقوش، خاتم، فاهمه، وتزيد تلم، وعلاش لا؟ المهم والله هذا المصروف راح يقلع عليكم كما قال لك الغبينه هذا، surtout هذا انا صراحة ربح عليا والله العظيم، la vérité. خاطرش علاش؟ صبته عملي والصرف يبقى فيه، مش كيما من كان هنايا نحطه في التصدام تاعي، ولادي خاصني خاصني خاصني. بصح كي نديرها هنا هادي تاع ما كاش لي يخرب، هادي ممنوع اللمس، كيشوفوها كيما هاك ولادي هادي ممنوع اللمس. بصح كي نرد فيها الصرف يبقى لي، بصح ماشي كيما من كنت هنايا كيبقى لي الصرف وكلشي نديره الاخر نديره في ال pochette تاعي في تصدامي، يروح لي. عندي واحد التصدام صغير هكا دايرته للصرف يروح لي، ça y est الشيرات. هذه تاني ها حتى ولادي ان شاء الله يا رب العالمين قالوا لي غادي نبقاو حنايا نشاركوا معاك، دير لهم التحفيز باش ما يبقاوش ياكلوا في دراهمهم، ما يبقاوش. هاد الورده عجبتني الشيرات. ça y est، غادي تقولوا كثرت علينا ستيلويات. هذا ستيلو تاعي تاع هنا تاع ال planeur ياك، هذا هو، هذا تاع الاخر، هذا دايرته دائما مع الحصاله، هذا دايرته دائما مع الحصاله في الخزنة تماك في الكوزينه، وهذا مع هذا الكراس كيما هاك باش كي نبقى نكتب ما نبقاش نجري ياك راهم. المهم هذا هو، ما نخرجوش على الموضوع تاعنا. انا الحاجة اللي نقولها للبنات هو التوفير. كي تكوني نتيا موفره، مقتصده، مدبره، نتيا كلشي ديريه. على هذه نقول لكم البنات وفروا لرواحكم، غادي توفري روحك حتى ما تعطيهم لاش. ماشي كاع الناس راهم يمدوا لهم المصروف. شوفي حتى توخريه نتيا، وخريها خطه الاولى سلعه وخبيها ما توريها لاش، ومن بعد كي يولي يخلي لك هذاك تاع النهار وكل شيء، تي غادي يخلي لك هذاك المصروف اليومي ولا جبتي من هذاك اللي كنتي خازناته، وهذوك الدراهم تسيهم. انا تاني كنت باديه كيما هكا، ما نكذبش عليكم، ما كانش يعطيني انا، ماشي من نهار الاول زواجنا ولا من نهار اللي درت الدار كان يعطيني المصروف، لا. انا عندي واحد 5 سنين ملي رفدت المصروف. علاش؟ يده متقوبه، كان كي يخلص ça y est 15 يوم ما تبقالهش الشهريه. على هذيك اتفقت انا وياه مع بعد صراع طويل وحرب كما قال لك باش قنعته، هذه كاع تاع نخلص وانتيا تدي الاخر، كانت عندها هذه كاع فكرة الاخر. بصح دروك هو اللي راه يحاولني باش ندي، خاطرش كي نتنرفا نقول له شد عليا دراهمك، هو اللي يقول لي لا انتيا تدبري راسك، كلشي تزحفي عليه والمصروف ما تزحفيش عليه. خاطرش علاش؟ صافيها كما قال لك، صافيها المصلحه، صافيها خرجاتها كيفاه ما 4 ملايين وهاني. تقولي له لا جيب لا دي لا رد، نعطيه يشري لي ويرد لي صرفي. حاجة واحدة اخرى ما كاش كيفاه. مرات والله العظيم يا البنات كي تنقلع حد 300 mille تاع les études نشري حتى لوليداتي، كل خطره واش نشري، نشري حتى لروحي. خاطش غادي هنايا كي تبقى لي هذه غادي تبقى لي، ايوا غادي نزيدها هنايا شيرات. كي نزيدها هنايا غادي تولي لي 400,000. 400,000 كل شهر، كل خطره واش ندير بها ولا نخبيها؟ 400 على 400 على 400، شوفوا شحال تولي لي. صاي شيرات كيما هكا. انا ما نبغيش ندير. واللي عندها تاني les couches تبقى لها هذه les couches، دير 200,000 تاع les couches، وهذه تخليها لعمرها cosmétique ولا كاش حاجة. حنا ما نشرو cosmétique كل يوم، كل وحده وظروفها. صراحة انا ما نكذبش عليكم، انا cosmétique ما عنديش معاه بزاف. نشري déodorant، نشرو هذوك الصوالح صح، هذوك كيما قال لك ما نهضروش عليهم، هذوك كيما نقولوا صوالح اجباريه بالسيف. بصح هذاك تاع fond de teint، هذا الصوالح حنا انا ما نديرهمش، انا ما نستهلكهمش. بصح 300,000 حتى 400,000 راه تشري لك، كي تشري لك 400 تقلعي كاع من هذا التوفير وديريه شهر تشري cosmétique تاعك راه يبقى لك. ماشي كل شهر نشرو cosmétique، كل شهر تشري déodorant، تشري des crèmes، تشري هكا crème de jour، هذه راني معاك. بصح حاجة ما تفوتلكش ب 100,000 200,000 كيما هكا، وكل وحده وكيفاش تشري. المهم انا هذا هو اللي بغيت نشاركه معكم، ميزانيتي لهذا الشهر. وتاني البنات ما حاجة اللي نقولها لكم، ما تنساونيش بالتفاعل تاعكم، ربي يحفظكم وربي يجازيكم، وان شاء الله يا رب العالمين راني باديه معكم جديدة. عاونوني باش يطلعوا لي les vidéos، وان شاء الله يا رب العالمين هذا التقسيم الشهري يعجبكم. وان شاء الله يا رب العالمين اللي عندها اي تقسيم، لخاطرش انا الخطرة الاولى كنت دايرة تاع 4 ملايين وعاودت رديتها تاع 3 ملايين. ان شاء الله يا رب العالمين غادي من الشهر الجاي غادي ندير تحدي واحد اخر تاع ندير. شفت واحد الاخوات تاني ربي يحفظهم وربي يجازيهم، راهم يعطونا افكار، راهم ينورونا، راهم بزاف صوالح يعلموهم لنا في اليوتيوب، ربي يجازيهم. تاع 5 اسابيع ان شاء الله يا رب العالمين. هذا الشهر انا بديت بهذا المصروف تاعي وهذا التقسيم، بصح ان شاء الله يا رب العالمين من الشهر الجاي غادي ندير تحدي تاع 5 اسابيع ونشوف est-ce que خرجني كاين منها ما كاش منها، تقدي لها ما تقديلهاش. ان شاء الله يا رب العالمين نديروا نخوضوا التجربة مع بعض ونشوفوا ورانا مع بعضياتنا ان شاء الله يا رب العالمين. ما تنساونيش البنات، دائما نقول لكم ما تنساونيش بالدعم تاعكم، بالاشتراك تاعكم، بال partage الا قديتو تبارطاجوها مع العائلة تاعكم، مع صحاباتكم. وفي الاخير ما نقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في فيديو واحد اخر، ومع السلامة، ربي يحفظكم، شكرا.